السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وحوالكم طيبة يا ربي. واشركم بروكا تدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش تمنيتوا إن شاء الله. اليوم اختاريت الأمهات واحد الموضوع اللي صراحة كنشوف بزاف، سواء في الفيسبوك سواء في يعني في مواقع التواصل. واحد لا كاستيون اللي كتطرح بزاف، هي بزاف ديال الأمهات كيتشكاو أن الوليدات ديالهم كيتعطلوا باش كيهضروا لهم، يعني كيكون عندهم النطق متاخر او لا ما كيتفاهموش معهم، يعني ما كيكونش هذاك لو كونتاكت بين لا ماما والابن ديالها. داكشي علاش بغيت اليوم ان شاء الله نشارك معكم التجربه ديالي مع الابن ديالي، كيفاش يعني شنو الحوايج اللي كنت كندير معاه. حيت تبارك الله وصل على النبي عليه ما شاء الله، انا في الساعه يعني في الساعه هضر وبسلامته. كيفهمني، يعني اي حاجه قلتها له تبارك الله كيفهم. كاين يعني كاين واحد التفاهم بيني وبينه، كاين واحد لو كونتاكت اللي هو زوين. واخا زعما صراحه انا خدامه وداكشي ما كنكونش معاه الوقت كامل، ولكن الحمد لله يعني كاين واحد يعني كتحسوه انه اتاشي ليا، وفي نفس الوقت يعني اتاشي حتى لباباه. وهنا هادشي داخل يعني في التعامل ديالنا معاه، كيفاش كنتعاملوا معاه، شنو الحويجات اللي كنديروا معاه، كيفاش خليناه انه يعني في الساعه يهضر، كيفاش خليناه يتفاهم معنا. هادو هما الحوايج اللي غادي نبارطاجيهم معكم ان شاء الله. اول حاجه اللي نبغي نشير ليها وزعما ننبه ليها جميع الامهات، اللي خاصكم تعرفوا انه من الاخطاء الكبيره اللي كيرتكبوها جميع الامهات سون اكسبسيون، يعني قليل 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 واحد الفئه اللي كتلقى انهم ما كيديروش هذه الحاجه، واللي هي كنجيو مثلا باش عندنا شغل، عندنا شي حاجه غادي نقضيوها، كناخذوا داك الوليد ولا داك البنيته كنشعلوا له التلفازه، كنديروا له الرسوم وكنخليوه بوحدو معاهم كيتفرج. هو راه ملهي ناشط فرحان، وحنا رحنا هانين، كتقولي صافي راه ما راهش مديرونجيني، راه ملاهي في التلفازه. السؤال البنات، انا والله العظيم الا ولدي نقول لكم حتى كبر يعني دابا تبارك الله راه عنده عام وقريب يكمل يعني عام و9 شهور. صغار فين كنحطو هكا حدا التلفازه يتفرج، كندير له شويه الرسوم الماكسيموم واحد نص ساعه ولا كيتفرج فيها وصافي. كنحاول انني نعطيلو اللعاب، نعطيلو مثلا كره، نعطيلو الطوموبيلات، نعطيلو شي حوايج اللي يلعب فيهم، وفي نفس الوقت كينميولو حتى الذكاء ديالو وحتى التليفون. انا ولدي ما كنعطيلوش التليفون، كما كتعرفوا الوليدات الصغار ما كرهوش بطبيعه الحال، هو راه ما كرهش نعطيه التليفون، ولكن راه واخا يطير يبكي يعيا يدير شنو ما بغى، التليفون ديالي والله لا شدوه ولا يتفرج فيه، زعما ندير له فيه شي رسوم ولا شي حاجه. مره هكا شنو كيعجبو، مثلا ناخذ شي فوتو انا وياه ولا شي حاجه، صافي يبقى يتفرج في داك لا فوتو، غير كيشوف هذه كنقلع له التليفون. وحتى هو دابا صافي يعني ولف هذه القضيه، ما كيجيش عندي نهائيا يعني يقول لي عطيني التليفون ديالك، ولا يبقى يبكي لي عليه، ولا صافي يعني قطع الياس انه داك التليفون ما غاديش يشدو. حيت هادو جوج الحوايج اللي فريمون خطيرين، والله القسم الا خطيرين بزاف، وكيوصلوا حتى لدرجه التوحد. انا جاو عندي سيدات يعني ولدوا عندهم وليدات اللي قبل الولاده، يعني اللي ولدوا عندي عندهم كيعانيوا من هذه المشاكل، وكاين اللي عندها المشكل ديال التوحد، يعني الدري كيشد التليفون صافي ما كيهضر معاها، ما كيدير حتى شي حاجه، ولا كتعطيو له التلفازه والرسوم وصافي راه تما ما عندها غرض، يعني هي المهم راه مهنيها من الصداع ديالو. هادو هما الحوايج البنات اللي كيخليو ان الوليدات ما كيكونش عندهم داك لو كونتاكت معاكم، وكيتاخروا حتى في الهضره، يعني ما كتكونش واحد لا كومونيكاسيون. انا شنو كندير مع ولدي، راه والله العظيم ملي كنت حامله وانا كنهضر معاه، واخا الجمله غادي تجيكم شويه غريبه، ولكن كنكون حامله. ملي كنت حامله كنطلع لا شامبر ديالي باش ننعس، ولا كيكون الكالم كنبقى نهضر معاه، وهذه شي حويجات ما نقدروا تجيكم نتوما مساله غريبه، ولكن انا كان كيعجبني الحال. وحتى منين تزاد كنهضر معاه، كنهضر معاه عادي، كنبقى نقول ولدي الحبيب ديالي هذه. والله العظيم الا شتو ملي كناخذوا كان صغير وكناخذوا الفاكسان، كتقول لي لانفيرميير والله العظيم كتقول لي سبحان الله كاين واحد التجاوب بينك وبينه، كان مازال صغير وكتقول لي راه كاين واحد زعما كاينه واحد الكومونيكاسيون خايب بلا جاست وخايب العين، ولا كتحسي ان داك البيبي ديالك كيفهمك وكتفهميه، يعني غير بالحركات. يعني خصكم تولفوا انكم تهضروا مع وليداتكم. انا لا الاب ديالو صراحه كنهضروا معاه، انا كنتعامل مع ولدي بحال
بحال شي بابا كبير كيفهمني، يعني كنهضر معاه بالهضره ديالنا عاديه. وحنايا ديجا عاد حنا في الدار كنهضروا العربيه وكنهضروا الشلحه، وتبارك الله بسلامته كيفهمنا العربيه وكيفهمنا الشلحه. كنهضروا معاه بزوج اللهجات باش هكا يطلع كيفهمهم بزوج، وتبارك الله عليه زعما ما شاء الله كيفهم لنا العربيه، ويعني كيفهم الدارجه ديالنا وكيفهم حتى الشلحه ديالنا حتى هي كيفهمها. هذاك الشيء علاش كنقول لكم خاصكم تهضروا مع وليداتكم. ولا مثلا منين كان كيبغي ينعس ولا كنبغيو نردعوه ولا شي حاجه، شتو والله العظيم البنات ما عمرني انا جيت نعس ولدي ولا نردعو وكنت هازه التليفون. دائما كندير له، حيت انا كنت كندير يعني كندير لا ليتمون ميكست، كندير الماتيرنيل وكندير لارتيفيسيال، يعني كندير كنبقى نردع ولدي، كنهضر معاه، ما كنشدش التليفون ولا كنت لها بشي حاجه. ولا ملي كيبغي يرضع ولدي كنهزو لواحد القنت ونمشي نجلس انا وياه وكنردعو على خاطرو، كنعطيه وقته. وكذلك ملي كنمشي نعسو في الليل راه والله ما كنهز التليفون حتى كينعس ولدي، كنعسو كنعطيه وقته وكنبقى نهضر معاه. قبل راه سورتو في هذيك الفتره ديال قبل ما ينعسوا بالليل كيبقاو سبحان الله كيعقلوا على داكشي، كيبقى داك وكينعس هو مزيان. كتبقاي جالسه حداه كتهضري معاه كيرضع، من على ما ينعس تبقاي تلعبي معاه شويه تهضروا هذه. وصراحه زعما كنلاحظ ان هاد الحوايج هادو زوينين. حتى ولدك كيحس بالحنان ديالك، كيحس انك قريبه ليه، كيحس زعما انك مهتمه به، ماشي انت شاده له البيبرون هنا وعينيك راهم في التليفون يعني ما مسوقالوش كاع. نو انا كنشاده له كنشوف فيه وعطيه له البيبرون ديالو وكنضحك معاه، مره نبوسو مره نعنقو مره كذلك حتى هو يبوسني. يعني خاص يكون يعني واحد خاصكم نتوما تعرفوا كيفاش تتعاملوا مع وليداتكم، تعرفوا كيفاش تصرفوا معهم، وحتى هما كيبقاو يعني كيردوا لكم هذاك التعامل ديالكم معاه بحال كيردوا لكم الصرف. حتى نتوما ملي كتعاملوا معاهم هكا كيكونوا عزازين، كتكونوا عزازين عندهم وكيتاطاشاو لكم بزاف. وهادشي اللي كنقول لكم ماشي غير انا اللي كنديروه، حتى الاب ديالو كيدير معاه نفس الشيء. وحاجه اخرى فاش كنكون كنهضر معاه ما كنقولوش انا داك تيتي ميمي نيني، كنهضر مع الهضره نيشان، ما كنحملش انا داك الهضره ديال نبقى نقول له تميمي دير تيتي تنيمي. كنقول له ولدي باغي تنعس، باغي تاكل، باغي هادي، يعني كنقول له الكلمات بالمعنى ديالهم باش كيهضر لي نيشان. يعني كيقول دابا كينطق الكلمات كينطقهم بداك المعنى ديالهم، يعني ماشي يبقى بغيت نميمي هادي كدا نو، كنقول له الكلمات نيشان يعني بداك المصطلح ديالهم. وحاجه اخرى عاوتاني انا البنات، انا الهايه اولا السكاته ما درتهاش لولدي، ما كنحملهاش، كتجيني هي تخربيقه ما درتهالوش نهائيا. داك السكاته واخا عيا في الدار يدابزوا معايا، لا راه كتربي النص راه كدير راه هادي، ما باغيتش نديرها له نهائيا. داك كيجاني بلاستيك ما عنده ما غادي يستافد منه، ما درتهالوش. وحتى هاد القضيه جاتني انا صراحه عاوناتو انه يعني يهضر ليا في الساعه. وحاجه اللي نبغي نشير ليها كذلك انه مثلا انا ملي كنشوف الوليدات ديال الدرب مجموعين كيلعبوا حدا الدار وهذه الوليدات الصغار كنخرجوا حتى هو يلعب معاهم. علاش؟ باش كيشوف حتى هو الوليدات الصغار كيلعب كيهضروا كيهضر معاهم، يعني ما كيبقاش غير في داك المحصور في واحد القوقعه ديال الدار واللعاب بابا ماما حنا فهمتي. كنبغي انه يخرج يلعب مع الدراري الصغار، يكتشف حتى هو يشوف. وزعما هاد القضيه زوينه دابا. كاين بزاف غادي يقولوا لي لا غادي يولف لك الزنقه وهذه، نو ما مولف ليش الزنقه. ملي كنبغي ندخلو راه كندخلو، منين كنبغي انا نخرجو راه كيخرج، يعني كيخرج بالرغبه ديالي انا، يعني ماشي هو كيفرض عليا انني نخرجو. لا خصنا البنات نديروا هذا الشيء، ولكن نعرفوا كيفاش نتعاملوا مع بحال مثلا ماشي نخرجوه الزنقه خليوه النهار كامل في الزنقه ولا في الشمس ولا في البرد ولا هذه. وتا العشيه كيكون داك الجو زوين هادي كيبانوا لي الوليدات مجموعين كنخرجوا كيلعب معاهم وتبارك الله حنا عندنا حيت عندنا الدرب ديالنا مجموع فيه الوليدات الصغار، يعني شي كيحضيش، يعني ما عندناش حنا المشكل نخافوا من شي حاجه ولا ما كيدوزوش عندنا الطوموبيلات بزاف، يعني هما لين الدرب داكشي علاش كنخرجوا كيبقى يلعب معاهم كيستانس معاهم. يعني هاد الحوايج هادو كنحاول علاش كنديرهم، كنحاول انني نبعدو على داك الجو ديال التلفازه والتليفون ويتبلالي بداك الرسوم ديال التلفازه. راه كاينين انا كنشوف شي ديور مثلا كنمشي لهم راه والله ما يحيدوا رسوم التلفازه، ممنوع عليهم انهم يحيدوا رسوم التلفازه. علاش؟ الا حيدوا رسوم التلفازه غادي ينوض سكوندال في الدار، غادي داك الوليد ولا داك البنيته ولا غادي ينوضوا الحيحه في الدار، خصهم الرسوم ما يطفاوش سينو التليفون.
ولا التليفون ما يحيدوش من يديهم. فنحاولوا نردوا البال لوليداتنا. كنقول لكم سورتو التلفازه والتليفون، انا كان انسيست عليهم انهم الوليدات الصغار ما خصهمش يكثروا منهم، راه كيوصلوا للقسم اللي كيوصلوا للتوحد. انا جبت حالات بزاف، ماشي وحده ماشي زوج، وليداتهم وصلوا للتوحد. شنو السبب ديالهم؟ التلفازه ولا التليفون. شحال كتقول لي وحده عرفتي والله القسم كتقول لي اختي ندمت كون صحابني ولدي نبقى نهزو بالليل وبالنهار وما نحطوش حدا التلفازه. قالت لي كنشعلو التلفازه كنخليه معاه النهار كامل ما عندوش مشكل، كيتفرج ما كاين حتى مشكل عنده. يعني ما قالت لي ما كيغوت ما حتى شي حاجه. قالت لي حتى الماكله ملي كنبغي نوكلو خصني حتى ندير له التلفازه، نشعل له التلفازه ولا ندير له الرسوم ولا شي حاجه عاد نوكلو. هذه بعدا اللي حاجه غلطه بزاف وخطا. انا ملي كنبغي نوكل ولدي راه كنهزو لواحد البلاصه كنمشي غير انا وياه، كنوكلو باللعب والضحك والنشاط بلا تلفازه بلا تليفون بلا حتى شي حاجه. كنوكلو بخاطرو بالرغبه ديالو هو. كنحفظ له التوقيت ديالو فين خصني نوكلو، كنعطيه الخاطر ديالو. بطبيعه الحال كياكل لي الحمد لله كياكل لي مزيان. هادشي شنو بغيت نبارطاجي معكم التجربه ديالي يعني اللي درت مع ولدي باش كان بيني وبينه لو كونتاكت وكانت بيني وبينه كومونيكاسيون زوينه، وحتى هو تبارك الله هضر ليا في الساعه. نتمنى انكم تستافدوا من الفيديو ديالي، ونتمنى انكم ديروا بهذا الشيء اللي بارطاجيت معكم، وتهلاو ليا في راسكم وعواشركم بروكه وبسلام عليكم.